واللي تعاون بهم امك ولا تصرفهم انت كم؟ ليه نعاون؟ كان نجيب حقة موطن في العام، عرفت في العام يجيب نعم حكت مصر. في العام حقة موطن، فهمتها؟ في النمر 2 في العام. تعاون هكا. ليه بنعاون؟ ليه يبدو عندي فلوس ما نبغاش. ممكن عددكم مش كبير في العائله، حتى المصروف ما يكونش كبير برشا، نو؟ هاي 4 في العائلة. 4 بأخواتك 4؟ هاي كنا 4. كلكم. خويت فهمتها؟ أنا شوية أخواتك أختك. سبا الحمد لله بيا يعني. بيا حاجة بيتا كثر خايب على الآخر، صار واحد معلم برشا 7 ولا 8 تصير واحد في السطح ريقت.